ال rebound لمين؟ لصالح فريق الشونفيل. براندون توماس بمرر لعلي فرحات، لا لا يا علي يا فرحات، علي فرحات مش بس بدافع، مش بس بسجل عن ال arc، علي فرحات بيطير وبيكبس السلة بطريقة رائعة.